برشلونة أجمل مدن أوروبا. أنا بالكامب نو. من الكامب نو لطريقة بنائها يلي أبهر العالم. المدينة المتمردة واللي بتحاول إثبات استقلالها بكل الطرق. أنا ببرشلونة وخلونا نبدأ من هون، من السوبر بلوك أو مثل ما بيقولوا لها سوبر ليس بالكتالوني. من زمان وبالتحديد أيام الإمبراطورية الرومانية كانت مدينة برشلونة عم تعاني من كتير مشاكل. المدينة كانت مخنوقة بسور والناس فيها كتيرة، وصار في تكدس سكاني بشكل غير طبيعي. القذارة والأوساخ كانت منتشرة بالمدينة، ومعدل عمر الإنسان كان 30 سنة بس، وكان في وفيات بسبب الأوبئة والظروف السيئة. لحتى اجاهم مهندس بسنة 1859 اسمه سيردا، غير وجه مدينة برشلونة تماما. قرر يلغي أسوار المدينة ويفتح المجال لتوسيعها ويعمل اكستنشن للمدينة، يعني ملحق، ويدمجها مع المدينة وباقي المناطق. وبنى 800 كتلة سكنية بقياسات موحدة وضمهم للمدينة. تصميمه كان ثوري بوقتها، لكن المشكلة اللي ظهرت من التوسع انه ما كان في تقسيم اجتماعي مناسب، بمعنى انه الاحياء صارت مخلوطة ببعضها وقلت المساحة الخضراء بشكل كتير كبير، وهذا خلق نفس المشكلة القديمة. برشلونة صارت مخنوقة من جديد، يعني مثل ما منقول اجا ليكحلها قام عماها. ارتفعت مستويات التلوث الهوائي بشكل خطير ببرشلونة. المدينة كانت غارقة بالزحمة والهواء الملوث، وكان لازم ينعمل شيء لتغيير الوضع. سنة 2014 برشلونة ما كانت عرفانة كيف تطلع من هي الورطة، وكانت بأدنى مستويات التصنيف الأوروبي بالتلوث الهوائي. هون عملوا نظام اسمه السوبر بلوك، جمعوا كل 9 بلوكات سكنية مع بعض، وقرروا يمنعوا المواصلات من العبور بينهم، يعني السيارات ما رح تقدر تدخل إلا إذا كانت ماشية بسرعة 10 ليعطوا مساحة أكثر للمشاة. يعني المشي صار أسهل وأجمل، والمساحات الخضراء زادت بشكل ملحوظ، والتلوث قل، وصار الوضع أفضل بكتير. الحركة والمشي بين الناس ارتفعت، وصار في بيئة أنظف وأريح. وبرشلونة ما اكتفت بتجربة السوبر بلوك بمكان واحد، جربوا النظام ب5 مناطق مختلفة ونجح بشكل رائع، وحاليا بخططوا لتطبيق النظام ب10 مناطق تانية. يعني برشلونة عم تتطور بطريقة عملية وصديقة للبيئة. لو كل مدينة بالعالم تعمل مثل برشلونة بتخيل كيف كانت رح تكون حياتنا، سيارات أقل، هواء أنقى، وشوارع مليانة حياة وأمان أكثر. ومن المستقبل للماضي العظيم، ساغرادا فاميليا، الكنيسة يلي لو شفتوها أول مرة هتوقفوا وتقولوا كيف ممكن حدا يفكر بهيك إبداع. الكنيسة بلشوا بنائها سنة 1882 ولهلأ ما خلصت، ومصنفة كأبطأ مشروع بالعالم. صممها المعماري الكتالوني غاودي، لكن خليني أقول لك ليش البناء استغرق أكثر من 140 سنة. أول شيء الكنيسة كانت تعتمد بشكل كامل على التبرعات، وبسنة 1926 توفى غاودي، وهون بلشت الصعوبة للناس اللي استلمت المشروع من بعده. ما كانوا يفهموا كتير على رؤيته ومخططاته، واللي عقد الموضوع أكثر بسنة 1936 صار حرب بإسبانيا، وانقتل 12 شخص من المشاركين بالبناء، وضاعت المخططات وتوقف البناء لمدة 16 سنة. بس مع كل هيك اللي اشتغلوا عليها من بعده حافظوا على رؤية غاودي، واليوم الكنيسة وصلت ل 70% من الاكتمال، وعم يخططوا ينهوها سنة 2026 بمناسبة الذكرى المئوية لوفاة غاودي. يعني تخيلوا مشروعه رح يخلص بعد 100 سنة من وفاته. 100 سنة يعني خلقت ناس وماتت ناس، وساغرادا فاميليا ما خلصت. إقليم كتالونيا بده ينفصل عن إسبانيا من زمان، وبيشوفوا إنهم مانهم بحاجة لإسبانيا، لأنه 20% من اقتصاد إسبانيا جاي من هذا الإقليم. I am Catalan only, not Spanish. I am from Barcelona. We have our own language. I'm Catalan. We are proud of our history. وعلى طول بنشوف مظاهراتهم واحتجاجاتهم بالانفصال.
ولما بنحكي على برشلونة يعني كرة القدم والكامب نو، حرب الاستقلال عن طريق كرة القدم، لأنه هذا النادي يعتبر الهوية الكتالونية لبرشلونة. والتوتر الأجواء. Busquets getting fully involved. Cabeza de capitán contra cabeza de capitán. وقت بتلعب برشلونة وريال مدريد بتكون حرب سياسية أكثر من إنها كرة قدم. بنشوف التعصب الكتالوني لاستقلال هويتهم. مبارياتهم مو مجرد مباريات عادية، بتكون معركة أكون أو لا أكون. تخيلوا المكان اللي لعب فيه ميسي، إنيستا وتشافي وسواريز، أساطير كروية ما بتتكرر. أنا بالكامب نو. الشعور هون غريب، بتحس حالك جزء من التاريخ. ما راح يفهموا علي إلا مشجعين برشلونة.